السلام البنات، اليوم غنحضروا شوربة السلمون الكريميه. المذاق ديالها كيجي خيالي وبحال ديال المطاعم الكبرى. تابعوا معايا الفيديو حتى الاخر. اول حاجة غنحتاجو نص كيلو بطاطا كيف ما كتشوفوا، غنقشروها كاملة وغنقطعوها طريفات صغار. انا قشرتها كاملة بحال هكا، ودابا غنقطعها طريفات صغار كيف ما كتشوفوا البنات. انا قطعت بطاطا كتجي على هذا الشكل. كناخذوا اناء كنديروا فيه الماء سخون كيف ما كتشوفوا، وكنحطوا الصفاي الفوق. من بعد فوق الصفاي غنحطوا الحوت باش نحيدو، باش تكون ساهله نحيدو الجلد ديالو. كيف ما كتشوفوا بحال هكا كنحطوا الحوته ديالنا بضعة دقائق ماشي بزاف، بحال هكا كنحطوها من جميع الجوانب وصافي كنحيدو الجلدة. كيف ما كتشوفوا في الفيديو بحال هكا كتاخذوا موس وكتحيد لكم الجلدة بسهولة من بعد ما درناها في الماء سخون. بحال هكا كتبقاو تحيدوا كامل، كتهبط بكل سهولة. من بعد البنات كتقطعوا الحوت طريفات صغار كامل. اول حاجة كتقطعوه بحال هكا عموديا، حاولوا تخليوه شوية غليظ، يعني ماشي يكون رقيق بزاف بحال هكا كيف ما كتشوفوا. كيف ما كتشوفوا الطريقة سهلة. من كتقطعوه طريفات كبار، من بعد كتاخذوا كل طرف وكتبداو تقسموه بحال هكا طريفات صغار. كيف ما كتشوفوا البنات هو السلمون واجد كيجي بحال هكا. من بعد البنات كتحطوه يطرور بعد الماء يغلي بحال هكا كما كتشوفوا. من بعد كتاخذوا 8 الحبات البزار هما كتحطوهم تما، وغتحتاجوا 4 الورقات ديال سيدنا موسى. من بعد غتكبوا في الماء بطاطا اللي كنا قطعناها في الاول، غتكبوها كاملة وغتسدوا عليها. من بعد غتاخذوا نص كيلو خضرة من الاختيار ديالكم وغتضيفوها البطاطا اللي حطيتو déjà تما. انا هنا شريت الخضرة جاهزة، كتباع جاهزة كيف ما كتشوفوا. ومن بعد غنحركوها شوية بحال هكا، ومن الاحسن تسدوا عليها كيف ما كتشوفوا، وغنخليوها شوية الوقت باش طيب. كيف ما كتشوفوا البنات ها هما الخضار طابو. كيجيو فحال هكا. دابا غنضيفو السلمون اللي كنا قطعنا في البداية، غنضيفوه للخضار يجي بحال هكا. من بعد غنخلطو شوية وغنسدو عليه لمدة 5 دقائق، حيت الحوت دغيا كيطيب. مده 5 دقائق وعاد غنضيفو الكريمة ديالنا. كيف ما كتشوفوا البنات ها هو الحوت طاب، ما كياخذش كاع الوقت بزاف، 5 دقائق كيطيب يجي بحال هكا. ودابا غنضيفو الكريمة، 2 كيسان ونص العنبه الكريمة الماكلة. وغنزيدو معلقه صغيرة د الملحة. من بعد غنخليوها تغلي. كيف ما كتشوفوا البنات ها هي الشوربة تقريبا واجدة. من كتبدا تغلي فحال هكا صافي عرفوا انها جاهزة. من بعد غنضيف شوية ديال الشيبة وغنحركو الشوربة كاملة فحال هكا. الشيبة كتبقى هي اخر حاجة كديرو. كيف ما كتشوفوا هاي الشوربة جاهزة، كتجي فحال هكا رائعة وكريميه، المذاق ديالها خيالي، يعني بنينه بنينه بزاف وصحية. donc البنات احنا وصلنا لنهاية الفيديو. نتمنى يكون فيديو اليوم عجبكم وتكونوا استفدتوا منه. ما تنساوش تخليو لي في التعليقات كي جاتكم الوصفة اليوم، واللي جربها يقول لي كي جاتو. وهذا ما كان، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.